كاين زوج صباح الخير فلاك ديال الولا ذاك ديال راديو تيزيوسو زوج لا كيخلي زوج في مسجل راديو تيزيوسو اما كاين دن زوار ذا شو ولا دان ديال المعاونات يثاقلم سو مثلا يمذنكين يحوجن ذي ثالثك دونك تزوار كيك دينا غادي ثالثه كيقول لك غاسقامو عرفنا بجدو تيزيوزو يهكاد المعاونه يتذوك لي وين يهكاد المعاونه غير وكاد يتخاصه اما سو مثلا البودجي ولا يغيد الهكا اي اسكوس يزرين 2020 الهكاد يوث التدريب تزال مليار و100 مليون يتذوك لي وين يقعد 81 يتذوك لي وين تيذوك لي وين تبتي كذا كي هكاد غادي وباهي غادي وكنا الحرج تساوي اللي تحوج لي مع دار اللي توزع في السن ازال مليار و500 مليون سنتيم يوكل داغ الحرج التساوي يتحلي يجي لي مع دار اللي توزع في السن كاين راه شحال دوك اللي ولي قال الناس اللي الوليا تيزوجو ناس ضرحان تيذوك اللي ولي لا تطاسوس بغاك تفكروا ساعه لو نومبر اكزاكت ما تفكاي اللي ديبوزي لا غورنا دوك حريش اللي تبتي لا زال نعرف بلي ذوك اللي ولي ديبوزي لا غورنا باش هذا هو لي سيبونسيون وكاين لي زاسوسياسيون تبتي ونقال لي زاسوسياسيون ا كاركتير سوسيال تيذوك اللي وين نظام طاسي كلا تيذوك اللي وين ودار تيذوك اللي وين تمنجم هذيك لا تي كذا لونفيرونمون ديباسي تاع تيذوك اللي وين يقول ساكن دوك اللي كاين تيذوك اللي وين كي تبتي لا تيذوك اللي وين لي زونديكابي لا تيذوك اللي وين تجري لي صوت لا تيذوك اللي وين هيومانيتير لا تيذوك اللي وين لي روتريتي بالك هاف لا تيذوك اللي وين لي مالاد لي كونسيرو لي ديابيتيك يا الحريش لا تيذوك اللي وين يكتفنا حريش دي تصطف اون شارج يول بحريش لا تيقدر يستفاد في زفان ومعذور لا تيقدر يستفاد في زفان بواشي بشطاع شحال تيقدر كيكون تيقدر اونتر لي زونديكاب بواشي بشطاع هذه واحد 24 25 كان بلا ما تسوى غادي تسعى لي سونتر دي زونديكابي كي سون جيري بار دي اسوسياسيون دي سي سونتر بسيكوبيداغوجيك كي سون جيري بار دي اسوسياسيون دي زونديكابي ولا دراهم هذا 14 ديال غرسيين تسعام كرا باهي بالدماء باش اغنويه ذا شو ولا دراهم اذا هي كتعلن بالدماء بويك دونك هي اللي دار هكا غي واش متيليا وجمعت نخدم افون يكفوا شهر وساعه ولا با اونكور فيكسي لا دات بيات نخدم افون لا فين دو موا هذيك هاد هو الحرج تساوي الماتيريال اللي تحوج لي مع دار اللي تودر تنسب اطاس الزمامات اللي تسال رورنا على بيوي اطاس تذوك لي وين اطاس لي مع دار يدي بول الزمامات سرسلت ديال لا بيوي لا هكا ديال التقامت اي غرض الزمامات هكي اي خدم لا ليست وكاد ناوي الحرج التساوي الفرق صغار ديك فوش راك المغرس اي مع دارك لا وليات تيزي وزو راك انتظار تيزي وزو ساعه غزال 30000 نافطار دي مع دار وكاد يسعى لي كارت بلا وكاد يسعى لي كارت لا وكاد يتوافر لا وكاد يتواتسولك اللي تودري دونك السنه بس ان شاء الله عيني مزمه ادرس القشه تاع تاعكم فلاسل بالك اثري اللي تسبع باش يسهل تعيش تنسى 30000 في معبر ديما مازال ما هاث لا الوالد ودن الامريكيين ولا دغا وزغرا ملي كانت تسقامو تيخدم من ولكن مسبا حمنا ولكن ولاد ويكين ادفانان ولاد الاثنين ما هاث ذوي المعاونه من الحافله ما الاثنين ما تيمشولين دونك ثلاث البهات تبتي الوليات تيزي وزو نورمالمون تسات كيستكلفن le recensement des handicapés qui c'est au niveau des APC il y a des chaque ثاني تسع سيرفيس سوسياليس يستكلف في النسوه الشتاقي ان شاء الله هذا الذي في غير وكلا سعودي كارت سوسيال وكلا ديال لك وكادي مع دار قال لي الشكل بوين يديروا ذا مع دور يقاس قبل دونك انا ديال في غير يتواشوا لي ديك ساعه مع دار الا قالت تستحديث ثلاث الفرد قابل الا قالت ديكلاري ناس نخدم لي كارت وكلا سعودي زرفه خاصك لي زرفه اللي كيمشي طوحيت ب او فانا ربي سعود دي كارت دونديكابي وكلا سعود شي طاح زرفه لله الضرب دولة دراهم في نض تاع لي سونتر كيلا ماشي كيلي ولين تيجوني مع بعض ذا شو ولا دراهم اذا المعاونات في تسكن لي سونتر لي سونتر كيسكو سي عندنا البودجي ديال 2020 فوتايس لي سيبونسيون باش خاطر لي سونتر سي دي سونتر بسيكوبيداغوجيك تسطف في لي زونديكابي لي روتاردي بوطون بوكو بلوس صغار يتر باسكو صغير لي لاولي تيزوزو يا 300 ايطاتيك اللي ودي وقلو اللي ودي بوخلفه اللي ودي تزبيت دونك بور توشي لي 67 كومي 67 غيوالي تيزوزو باش الدوله قالتي لو شارج دونك لي زاسوسياسيون تسعه لي زاسوسياسيون اللي كان دي سونتر بسيكوبيداغوجيك يخدم لنا طرافير لو تيريتوار ناسيونال اما دي فورني اما دي كاثوبالو اما دي عين الحمام اما دي درع الميزان اما دي معلقه اما دي بيرابو اما دي هاتور الله يبارك ميم لي سونتر كي لو كيسال دي زانيكس اترافير دوطر كومون دونك كي توشا داها زي ديكوفري لا ماجورتي لي زونديكابي دونك سنا ناقش بك تصبر باسكو سي عندنا الناس اللي فوتي سي دي يوث لا كاريوت 1 مليون دينار باش هذا غادي يولف واحد استخدام دي
لا سكولاريتي اللي مع الحرجه كي تحويل جد لا سكولاريتي اللي مع العقل تصوت ناس دي سيبونسيون فونكسيونمون شاك اني هو دي فوا سا ديبا على حساب البيجي سبعين اللي يدير من السنه يسدد سينو مينيموم تساوي 250,000 دينار 25 مليون ديال سكواس يا هذا غادي تتصفى سلو كونسيديراسيون ولا فيش تكنيك بور الشوفاج وتتصفى لا فيش تكنيك بور ان بور ولا بور لي طرافو داخل لي ولا الخدمه ليكستونسيون دو سونتر تتصفى هذه شابيتر دون كادر 979 ديال البيدجي د الولايه يوكل السمور السلطه ديالنا راه يغفل اللي تسافل لو غادي يقول فوتا ميم الفوتا يسبب دي كاريوت باش تخدم دي زار دو جو داخل بور لادابتاسيون دي بيبليوتيك الانتيريور سي سونتر كاين تاع لي سونتر كيما سالي ديال الانتيجنس بن حنا سميتها تسلوي تسكمت معنا المنطقه كان مستمر وفن الولايه تيجي ولا بيو تاع لي سونتر اللي ساليت ولا درا الحساب نتاع الناس اللي عرفتينا تاع لي سونتر فيروس ماضي لا دروس بعضي سي فري بعد ورنا 30,000 بيرسون هانديكاب اون سيتياسيون هانديكابي قلاب اللي تيزي وزو يا لا ماجورتي ديال معذر العقل لان واحد 12,000 نهار ديال 12,000 حتى 15,000 اللي معذر العقل لانه قاعد يسالوا بروبليم ديال السكولاريتي خاطر زاد معذر العقل اللي طاريزومي 21 سال لي زوتيست وقاعد كيحوج لك بريزون شارج يثبت دار سوالف تورك ديالو وثلاثه ثلاثه بيفرونس خصوصا حتى سي بولا اللي كتسوفري اللي ممكن يساعد 43 معذر بان كانت اللي تخدم على سكولاريتي ديال الدوله اللي غنشوف معاونه غنشوف الحاله الدوله ديالك اللي دير ثاني الرد ديك لا بونسيون 10,000 دينار زاد داك الشيء باش تروح ما يساعد السيت ثلاثه وراويس وتفرغ دايره ميم با يبولا للسن ولاش لا بونسيون كي دايره 18 سنه دونك هذه اللي تساعدكم في مولا للسن سورتو تساف ديرو في لا سكولاريتي بوكو بلوس ديرو في اللي يمكن تشوف على كل باسكو لا سكولاريتي سي دروا كونستيتيسيونيل الا ميم تقول هي اللي دروا ما بقيتش الا غادي غار بي دي فوا بدي تمر تقدر تشوف دعوه قال وقت سكولاريزين باسكو كاين اللي تروح ليدوكاسيون كيروح على لاطاس مثلا مع تبدا تروح على ليدوكاسيون تلاقي كوميسيون جالسه بعد اللي قادر يدير لو نومبر اكزاكت لا تري ثري والي واش لي صوتر الا قاتي ديالو باش دوات ديالو تاع ليكزومبل ديالو فرحون اثي ديال باد ميشلي دار دي ميشلي بالك كاين لي طريزومي 21 لي زوتيست كاين قاد تصوت على كول دير لا كول الا قادر باش تسير لا كلاس الا قادر بليس دو 5 بليس دو 7 دونك شنو كاين شي كداير روح كيما دار لي سونتر كي تسافر ديرو بلاد غادي لي سونتر لا بلوبار الحوس لي بريون بروا البيرسونيل ديال بريون بروا لو بريون بروا ديال مورتنا صافي في السنين اللي يكونش البريون بروا تسافر ديرو بلادي وقرا حاله ديال البيرسونيل ما نقولش خدامين اللي ساعه لا تدريب سوا تدريب اللي خدامين ساعه تدريب ساعه سوا قبل لا بريزون شارج ديجا لينفراستركتور يسعى لك اللي يكون يسعى لك تجيرين تسافر ديرو بلادي خصوصا الشيخ اللي يكون ادابتي لي بسيكولوج باسكو زيت ميغلا الديسبوزيتيف ديال البريون بروا تسوي له كاع يستخدم التلفون ولاش لو بريون بروا تسافر ديرو بلاد ديال القرى حالا ولا لي سونتر ساعات 80 90 لي زلاف تسافر ديرو بلاد ديال الشيخ اثلي صور ما تيقول لك راه زمان هذيك ناس بن حنا ولا لي سونتر كي كنت سطرنا لا يقول هذا ايوا كي هذا غفله القرى حال باسكو ما يرد لا شارج غفله اللي قد يهو هذا الفرو شارج يا لي سونتر يساعد لي زاليكس لي سونتر تفكر اكزومبل ثوبانو السونتر ثوبانو اي خدمه ديال بوغفيل اي خدمه ديال ديبوري اي خدمه يساعد دو 2 3 4 كومبي دونك يساعد البيرسونيل اوبليجي ديال لي زاليكس باسكو با ساتيسفير لا دوموند ديك الساعه دونك هاد اللي كان في غير وقت على تمسكتي وكنا دوالي ديال تا مغليه شغلك زعما دار نتصور ما كنت في هناك اما تدري تاكين بالعون 10 في الدين انا هذا خصوص لي سونتر كي صوت من هنا البوان الولايه مثل درت كما نسمعوا كنا ضروري راه ديال الحاجه غا سي او نيفو سونترال ماشي اللي كيدير الولايه البروبليم سي بروبليم لا ليجيسلاسيون غفل القوانين اللي خدم المرتقي اكتي لا تفوتي 1 مليون دينار بور ان هانديكابي لا دي زونديكابي 6 مليون ان هانديكابي زوجين 10,000 دينار وليس تخدم الوقت اللي كنت تعيش كي 1 مليون وليس يخدم هي ديال الدواء هي ديال ديجا تزافي بير دو 4 خدم 2,000 دينار لي زومبو خدم 100 دينار يول دونك بير يوض تصل الحوايج الدواوي نظام ماشي فوتيرو نوض الوقت اللي السفطره سورتو لا بيريود ديال الكوفيد داكي يخدم 12,000 13,000 دينار دونك بيع حوايج هذايا هادي تغافوتيرو ولا ديال الحاجه لانه كاين تحوايج اللي كوش لانه كاين تحوايج القص الحرجات ديال تحوايجين دونك مليون اللي قليل يجبر هذا الطفل هذا زال الموبايل اي تبع شي ساير هذا الماتيريال الحرجه تحوايج اللي تدرس دونك لا داغني وكان يقول لك 3,000 دينار لا اللي ما ولاتش شتي لا تصاطاس لا هو كان ما عارفش تحت تكني ولا 3,000 دينار بيدي كذا في الامام باش يسعيو لاسيورونس اسك سي 3,000 دينار تكني وين دونك كيما ولا شي صفر 3,000 دينار كيما ولا سي فري تولي لا بريستاسيون ديالك مع الصبر تولي لي 3,000 دينار باسكو المعاونه خاصك مشطوح تبيد المعاونه يمكن هذه كوفري كاين الحوايجيس فيزافي بوراوليس كان اوفن دارن في خدمه مسري عندي 3,000 ديال دينار بيزنس ديال شنو زغار شحال الا نرضى ديال التجوز ملي كان باغي يقدم يدي ولا غادي تسدع سي فري سورتو كي ثالثه كي شتوا ثالثه صبير
دونك الفوطه مليون لا كاليوت 4 مليون دو دينار يفكر الى الدار والناس كتخلص بالك تدفع الفورنيسور هكذا لا ديريكسيون تنبهات تمتي الولاد تيجي وزو يقول تسوي لي روبا ديال لي سونتر كاع اللي شعبان خاصك لي كوموديتي داخلوا لا تاع وخص طاس لي كوموديتي خصنا اما لي كوموديتي ديبرجمون داخل اما طاس الحوايج مي كون ميم ولا فوتي 4 مليون دو دينار بور بروندر شارج لا كاتيجوري كي زيد يقال ذاك كان ذي برا ادير في غير داغن يتذوك لي وين الا قاد باب تي قاد باش تاكي بلا ما تسوغ تشكراك تيذوك لي وين يقدر ثاني تاكي يكتسوي لا سوبريت حما وقال لك تعيش ديك بعدا تسوى هذاك ولا راه كتسمى كاع الكليب اسيدي اللي يعطيك الصحه راه فين جالسين هكا تموتنا على القبائل تسوى واش تاك دان قرانا دور ولكن دور رمضان الله شو تسكين دان كلي الواهله كي رمضان سقامو عارفه الوزير تيزوزو الفوطه ازال 16 مليار 1 مليار و600 1 مليار و600 16 مليار 500 يوكل لا سوليداريتي رمضان 2021 يوكل الحاز في واش ولي الحافل ديال الولايات تيزوزو دونك تدري تاكي تسبدد يتسقاموت إذا جيت لا بيويت لا لادمينستراسيون لا تنبها تبدي لا كانت ذوك لي ويب يوكل في غيوالي لدهكيت لي ليست كاع بحال الجدار والله هكي دونك سي لا بروميير فوا ديال سقامو غارفان يسولي لاني باسي الفوتا 80 مليون 8 مليار دو سنتيم لا نوض لا ديسكو ساعد لك سوالف لا بيوتو نزل 30000 لي كوفايد فرق في 67 غيوالي دونك اسكو سيكي الفوتاز 16 مليار و 500 يوكل هذا الحزب السوليد داريتي رابطون يتغي 67 غيوالي اللي تيزي وزو يا تغيوال تساوي موريس لا تغيوالي اللي ديه ديال بيدجي فوتا تاع بيدجي ولي فولو لا تغيوالي لي فوتا انا بالك شحال هذا دريفت على حساب لا سيتوياسيون فينونسيير تغيوال ما خصك قال كلام بن محمد لا شو اللي قلنا سالين اللي توفر يمكن ولي الحاكم ولي توصل ما ديك عندنا كاين ما ويد مقارن كان اللي كنسمع على اي دونك الا قاد ديال تموري تنقرا الا قاتي لي كارت سوسيال فيابل قاتي لي كارت سوسيال بالصحه الا قاد عاود تموري اللي تدري فيك تسكلي مالها الا قاد ديال تموري دي مالها ليك ساعه 100% باسكو بي تسوي 10 دينار مقارنه مليون سنتيم وبعض ليك ساعه 100% يولي ساعه 40% يخدم عليها يولي ساعه 50% يخدم عليها الا يونا هاتي لي هونديكابي زوج ساعه 50% يغور ديال اسم الدلال الخميس باش يسل 300000 موظف غادي عاش وصغار هو كيعاش 600000 بلا ما تسود على لي زيكول كاين لي زونديكابي لا الدوله اسد ثابوت اسد في كارا كاريمون ناسيونال تاع لي بيجي فونكسيونمون باسكو تسلقاس تاعكم ذا كومباني تاع كومباني للدوله يوكل لا بريزون شارج هكي يسكن ولا يقولوا يوحل شاكي الى قاس لي تابوت بلا ما تسود على ذو دوموندي بالك ذو دوطر زانفراستركتور اللي 67 غيوالي 9 لي سونطراكي اكثر هكي الدوله وزبرنا راه غاد تقبل واش تاكي وتسوي هذا غادي دير يتغري لي زونديكابي اللي راهو تيزوجوا كاع يخدموا لا فورماسيون بروفيسيونيل صراحوا لها القبال صراحوا لها سونتر فورماسيون كورسو خاصك لي كونفونسيون تاع لا فورماسيون بروفيسيونيل هكذا تلمها تمتين هكذا كانت الكليوي بدروس الى قادر سونتر دي بيرسون هونديكابي ذاكي بلا ما تسول غادي اسوس على حريش الواد اللي هو يماغار هذا التنافس اللي معاونا غير لي سونطر كذا مثلا مهله تبتيه مثلا مهله الواد اللي بسيط يوكل تشمل الدلاكي خاطر الطاس اللي معذار اللي معذار يقال في السنجاق الكبر ديال الجزائر ذي الدوليت برا بلا ما تسو فلاسات ويلي قال تجبيد في شعب الجزائر برا بس محمد علام قال في التعلم في الجزائر سمينا تسنزل اللي زمان اللي تموتنا بس صاحب الناس هذه الزبيكتيه الساقيه خاطر الواجب تاع هذه الزبيكتيه الا قالت سوق هذه صراحه تموتنا سورتو الولاد البلاكي اللي معاها دونك كدير عرفتي غير الدوله لا تخدم هذا ستاتيو يكون لي زونديكابي اكل بلاد يوكل يول يول هذه السوق احريشي لي ستاتيو خاطر تونا طاس تشوف لي فريمون ما كان هذه برا يتسوى هذا الحال مليح ان شاء الله هكا زاد التصغير السلام اتيلي بريزون شارج فيها ناس بعد بن حنا تمشي غير شويه تستوعب شي معنا دابا كيف تستوعب كان يعطيكم الصحة يكلي يعطيكم الصحة يعطيكم كان صواب هذا الصوص اللي غدنا تعيشين يولدوا تعيشين في الميرسي كيف كنتنا ولا كاينش نوع داك الناس ما يتلبي سنه 8 سنه ويكون كيوي ديال 8 ناصر الناس كانت مازال كيدوي النهار ديال تيجوز